أنا مدير ولا كيس بصل؟ تعال على الشغل فورا. أنا أصلا موجود بالشغل مدير. كيف بالشغل وأنا بمكتبك وما في حدا؟ أنت كيف تسمح لنفسك تفوت على مكتبي وأنا ماني موجود؟ شكلك مو متربي يا مدير. أنا المدير ولك، كيف تحكي معي هيك؟ وأنا قرايب مرتك، بدك أحكي لمرتك عن لعبة العروس والعريس اللي لعبتها مع السكرتيرة كيلو تفوق عليك. طول بالك طول بالك، هلا فتحت عيوني منيح وشفتك بالشغل وعم تشتغل. هلا برافو، شوفني بالشغل عم بشتغل منيح. ايه ايه، شايل كل الشغل لحالك، والله ما فيني يعني بدونك. بستاهل تزود لي راتبي. معلم بدي فلوس. من عيوني، تعال امبارح وبعطيك. راح المعلم امبارح راح. ما دخلني، انت ما جيت. انت مطرود من الشغل. طز. مخصوم منك نص راتبك. طزين. طيب راح اخصم راتبك كله. شو بدك تخصم يا غبي؟ اذا انا قبضت منك سلفه سنة لقدام. طيب تعال على الشركة نحكي. ما معي اجار طريق يجي لعندك، بعت لي $100 على حسابي بيجي لعندك. تكرم عينك، حولت لك $100، تعال بسرعة. ايه وصلوني، اخصمهم من راتبي. احي. لك في موظف قال عنك كلب. مين هالكلب؟ اعطيني اسمه. قال كلب شرس جدا. قل لي مين هو. وبتعوي كثير. حمار، اعطيني اسمه. بس انا ما سكت. شو عملت يعني؟ شجعته يحكي اللي بقلبه. لك يخرب بيتك. قال هذا المدير كلب مرته. قل لي مين هو لألعن ابو. روق روق، مرتك كانت موجودة. ايه ومرتي شو قالت؟ قالت المعلومة صحيحة جدا. ChatGPT، مرتي زعلانة كيف براضيها؟ غازلها. غازلت. حضنها. حضنت. حبة. حبحبت. طيب أحد. أحطت. مديري الجميل المغوار المجتهد المبدع الحنون الكريم. ما في سلفة. الكلب. ولك؟ الفهد، الأسد، السبع، اللبوة. بدي سلفة وإجازة ضروري مدير. وليش بدك السلفة؟ مرتي حلفت 100 يمين إذا ما جبت لها تليفون جديد رح تتطلق. بدك سلفة حتى تشتري لها تليفون يعني؟ لا، بدي اروح احتفل بالطلاق. معك تديني $100؟ تكرم عيونك، تعال امبارح وبعطيك. يعني ما بدك تديني؟ كيف ما بدي دينك؟ عم بقول لك تعال امبارح وخدهم. كيف بدي اجي امبارح؟ ما امبارح خلص راح. ما دخلني، انت ما جيت. هي غلطانة انا بعتذر، انا غلطان انا بعتذر، جاري رفع صوته على مرته انا بجي بعتذر لمرتي، هي زعلت براضيها، انا زعلت كمان بروح براضيها، اذا عملت هيك بعتذر، اذا عملت هيك بعتذر، اذا عملت هيك بهرب من البيت، انا فيني على افكارها، اذا عملت هيك يعني في خطر قادم، اذا عملت هيك بعتذر، بعتذر، عملت هيك بعترف بالخيانة حتى لو مع نملة ما بقدر، واذا ابتسمت لا هذا تسلل، هذا تسلل، هذا في شيء خطير بده يصير.